اصبحنا واصبح الملك لله. خوتي الكرام، اليوم جبنا لكم variété كبيرة ومتنوعة ان شاء الله في المقنين، في ال mutation. كاين اللي خارجين من ال mutation، يعني des porteurs في ال mutation هذيك، وصحاب الكناري ما نسيناكمش في اواخر الفيديو بان شاء الله. نبدا بهذا زوج حبات اللي راهم في يدينا، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله، سلعه نقيه، انتاج محلي وانتاج محلي، و vive الانتاج المحلي خاوتنا، ما كان لا اسبانيا لا والو. عندك هذا ال tête aigle super panaché، هذا يعني ما تسحقش تكوبلي مع femelle كيما هو، هذا تكوبليه بالكلاسيك خوتي، هذا تضربه بالكلاسيك يعجب لك، يمد لك العجب المعجب باذن الله تعالى. كوبلي مع femelle classique يمد لك scarabaché، يمد لك fasciato، يمد لك ال gorja، ال bavette، يعجب لك، يعني ينوع لك. نقول لك علاه ينوع لك، parce que هذا ال quatrième génération. نعم خويا، هذا هابط من الدم قوي تاع طفره، يعني quatrième génération، عام مور عام، فهمتوا خاوتنا؟ واللي راه معاه هذاك fasciato classique ب les ongles blancs، حاجة تحفه، بسم الله ما شاء الله، يعني صح سلعه نقية خاوتنا. شوفوا شوفوا بعينيكم، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. وعندنا ايضا هذه la femelle émou agate، عندها quatre ongles blancs، بسم الله ما شاء الله. هذه خارجه من اب brun pastel وام bavette ب les ongles. شوفوا مليح تحت ال bec تاعها، راهي تبان لي بيوضيه، mais انا نبيعها الاساس émou agate فيها quatre ongles blancs. خرجت لك bavette ولا فيفي خويا بصحتك. ودوك نزيد نوريكم خوها اللي خرج معاها من عش واحد، يعني اب واحد وام واحده. هذا هو خوها خوتنا، هذا c'est un porteur brun pastel، خرجت لك فيه فيفي بصحتك خويا، ما تشاورنيش كاع، بصحتك بصحتك، واش رزقك ربي من عنده خويا، هذا واش نقول خويا. زيد نشوفوا، وكيما هذ الفريخات هذو الشابين، ربي يبارك ما شاء الله، هذو باباهم brun jaune، يماهم gorja ب les ongles. كيما هذا الاصفر هذا راه تباع، ربي يربح المولاه ان شاء الله. بقاو لنا خاوتو اللي معاه. عندك ال femelle فيها اللي فيها quatre demi-ongles blancs، وال mâle هذا اللي معاهم يبان فيه فيفي، mais انا نبيعهم خارجين des porteurs bruns. هكا خاوتنا، هذو des porteurs bruns، ما نقولوش brun jaune parce que jaune لازم يكون سائد، يكون باين، هذو نقولوا عليهم des porteurs bruns، فهمتوا خاوتنا؟ هذه هي السلعه. وزيد صحاب الكناري، والله ما نسيناكم خاوتنا، صحاب الكناري ما نسيناكمش. كاين هاد ثلاث حبات jaune intensif، عندك mâle jaune intensif و femelle jaune intensif و femelle lutino. هذو حاجة ما شاء الله، هذه souche تاعنا تاع توكال تاع المقنين، يوكلوا ويحضنوا يديرهم كاع. هذو نحكي لك على les parents تاعهم، mais هذو باك 2025، هذو تاع العام، عندهم واحد deux، كاين كيما ال femelle lutino عنده 2 mois، كيما هذا ال mâle هذا اللي رانا نشوفو فيه، هذا عنده presque 4 mois هو و la femelle اللي معاه. هكا خاوتنا، سلعه نقية والله ما تلقاها في السوق صراحة، تلقاها غير عند خاوتنا المربيين. كاين مربيين ما شاء الله، الناس فاهمين تبيع في السلعة تاعها، يعني كي واحد كيبيع السلعة تاعو يقدر الزاوج تاعو ويقدر التعب تاعو. باذن الله تعالى غير ندير لكم سعر خاص، والحمد لله الناس تعرفني، السلعة تاعي نقية ونعاون الناس بوش ما نقدر. الرقم تاعي اسفل الفيديو، كاين فيه واتساب، ولا تحب تعيط لي مكالمة عيط مباشرة. مرحبا بالجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.